جوين بن مالك الضبعي. خوش. رضوان الله تعالى عليه. جوين كان مع جيش عمر بن سعد. خوش. فانتقل إلى معسكر الحسين، وما أجمل هذه الشهادة. خوش. وصحوة الضمير. فيقول للحسين: اجيت الحربك ومن اصل متنكر، وصوتي يصيح باذن الفرصة راح تمر. الله الله. عمى وعضب الجفوف قبال جف الخير، ومن صوت الحقيقة السمع كان يفر. حلو. كنت يم ناس يم الدرهم يسجدون، وضجيج على الطمع والجيش مستنفر. حلو. قضوها محاصص على النهب طول الليل، واسمعهم واحس بروحي متأثر، او خفت والخوف من يرتابك يدليك. صحيح والله. وسمعت بروح صوت التوبة يبشر، وانزاح الغشاء اللي يسد شوف العين. الله الله. وبديت ما تلفت للحقيقة بصر، وانزاح الغشاء اللي يسد شوف العين. وبديت ما تلفت للحقيقة بصر. الله الله. وضميري دردم على الجدم حتى يروح، ومشيت بخوف رب وقلبي يستغفر. الله. واسولف ويا روحي بعذر للندمان، ندمان واخاف بجيتي متاخر. حلو. واقول اللو رفضني وما قبلني حسين، اتوسل واقل اقبلني مثل الحر. الله الله. واقول اللو رفضني وما قبلني حسين، اتوسل واقل اقبلني مثل الحر. الله. اجيت بوجه مغبر مستحي لاقيك، وبتوبة النصوحة وشخص متغيب. الله الله. غيرك ما شهبت العذر ملقى يريد. الله. ومو كل من تشهب على العذر يعذر. الله الله. غيرك ما شهبت العذر ملقى يريد. الله. ومو كل من تشهب على العذر يعذر. وما خليتني بهاي الاوهام احتار، باوعت على وجهك والجواب يسر. الله الله. بعيونك هلل ما يقدر لها لسان، اللي تفزع شعيب ويرفض يعمر، اللي تفزع جوين من الطمع للموت. الله الله. تحسسني الحسين جيت متحضر. حلو. شبكته وقلت له باكر اول الميتين، وفن الجيش باكر للخيم يعبر، يل عندك زلم تعبر نذر هابيل، رقب ما بيه ذمه بكربلاء ننذر، وهن يالك قمت اسمعها من كل صوب. حلو. واللي يضمن خلوده يسبح ويشكر، بغبار الحملة الأولى وشفت فرصة موت، وصوتي يصيح بإذن الفرصة راح تمر، وما ضميت روحي قبال حد السيف. الله الله. ولا كررت جيت البيها متنكر. الله. ولا كررت جيت البيها متنكر. الله يوفقك ان شاء الله. الله يحفظك. الله يخليك. خلينا ناخذ.